السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مع اختكم سناء، نهار جديد وفيديو جديد. جيت نوجد معكم واحد الكيش كيجي اكثر من رائع لذيذ في هذا رمضان. كنبغيو نوعوا طابله الافطار، كل مرة كنبغيو نديرو حاجة. جيت نوجد معكم هذا الكيش اقتصادي وزوين ولذيذ، يبغوه الوليدات الكبار والصغار، كيجي اكثر من رائع. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم بارك وصلى على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كما كتشوفوا اخواتاتي، هنا درت واحد الاناء فيه واحد 250 غرام ديال الدقيق الابيض و125 غرام ديال الزبدة، واحد رشه ملح، معلقه ديال السنيده وجوج المعالق ديال زيت المائدة. صافي غنعجن هاد العجينة ديالي صافي كما كتشوفوا اخواتاتي غنعجن العجينة ديال الكيش la pâte. صافي كنرمل ديك الدقيق مع ديك الزبدة غير بصباعي بحال هكا كما كتشوفوا اخواتاتي، حتى كتلبس لينا ديك الزبدة مع الدقيق ومع السنيده وداك الزيت مليحة. صافي كنجمع الخليط على هذا الشكل، كنبقى نرملو مزيان حتى كتدخل الزبدة. مع الدقيق. يعني الزبدة كتبقى ترمليها مزيان حتى كتدخل لينا في داك الطحين. صافي وحكيته مزيان، غنضيف عليه بيضة. كما كتشوفوا اخواتاتي ضفت بيضة وغادي نجمع هذا الخليط وغنضيف عليه واحد 3 المعالق ديال الحليب الا بقى خاصني ما جمعتش ليا هاد البيضة العجين، غنضيف 3 المعالق ديال الحليب. يعني دابا غنضيف 3 المعالق ديال الحليب غيجمعوا ليا هاد الخليط. صافي ما كدلك ما حتى شي حاجة هاد العجينة. كما كتشوفوا اخواتاتي راني غادا نجمعها دابا، ما كدلك ما والو. صافي جمعتها على هاد الشكل وغنديرها في بلاستيكه وغندخلها واحد لمدة ساعتين ثلاجه. بين ما وجدت ليا عادة غنطلقها. كما كتشوفوا انا غنديرها في moule كبير، كنت مزروبه مولفه كنديرها في ال moule الصغيورين، كنت انا مزروبه قلت صافي نديرها في moule كبير احسن، مرة اخرى ان شاء الله نديرها في المولات الصغيورين كيجوني اقتصاديين وساهلين، وكنبقى مخليهم وقت ما كنبغيهم كنجبدهم نعمرهم. صافي طلقت داك العجين اخواتاتي على هذا الشكل. صافي وقديته في ال moule اللي غندخلو الفران يطيب نص طيبة. وكنثقبو مزيان باش ما يتنفخش لينا العجين. ايوا كي دايرين البنات مع سيدنا رمضان وكي دايرين مع الميعنات، تبارك الله الخير في هاد الكوزينة تاع الماعن اللي كنغسلو. ايوا واش غنديروا، الحمد لله على كل حال. غلبكم البنات رمضان ولا مازال؟ صافي كما كتشوفوا خواتاتي كملت في الطيب، دخلت الفران يطيب وندوز نوجد الحشوه. خليت اخواتاتي الكيش في الفران يطيب نص طيبة وغنجي نوجد الحشوه باش غنعمرو. هنا ضفت واحد 3 البروات قطعتهم على هذا الشكل، ضفت رشه ملح وشوية ديال الزيت وواحد 2 معالق ديال الزبدة. صافي اخواتاتي وغنخلي هاد البورو كيتشحر حتى كيطيح مزيان، كيولي مذهب على هاد الشكل. شوف الكمية شحال بقات، كتبقى غير شوية. صافي وغنضيف عليه les épinards، لان هاد الكيش غنديرو ب les épinards ال crevettes، كيجي رائع ولذيذ والله اخواتاتي ما تشبعوش منه، كيجي محمر وزوين ولذيذ بزاف. صافي حتى كطيح لينا ديك les épinards كنضيف عليها واحد الكمية ديال الكروفيت. نتوما ديروا الكمية اللي بغيتو، كل واحد باش كيدير هاد الكيش. الكيش كديريه بصدر ديال الدجاج، بالكروفيت، ب les épinards، باش ما الانسان بغى كيوجدو بالخضار. بعض المرات انا كنديرو غير بالخضار كيجي رائع ولذيذ. كل مرة باش كنوجدوه الكيش. صافي غنضيف عليه واحد رشه ملح وشوية ديال الابزار. صافي وغنطفي عليه البوطه تيبرد من ما طاب. ونطفي عليه البوطه ونخليه يبرد. صافي طفيت عليه البوطه، les épinards والكروفيت راه طابو. غنجي نوجد الصوص اللي غنخلط مع داك الحشوه اللي طيبت. درت 4 البيضات والكريم ديال الطبخ، ودرت 2 معالق ديال الجبلي كيعطيهم واحد البنه رائعة، وشوية الابزار شوية الملحة انا اكتفيت بهم، واحد المعلقة ديال خميره الحلويات، الكوزه اللي بغى يضيفها يضيفها واللي ما بغاش ما يضيفهاش، المهم اختيارية. انا ما درتش فيه الكوزه. صافي خواتاتي كنخلطوا هاد الحشوه مزيان على هاد الشكل، على هاد الخليط. راه فيه 4 البيضات والكريمه ديال الطبخ، 2 معالق ديال الجبلي، شوية الملح وشوية الابزار. صافي الحشوه بعد ما بردت لينا ضفتها على هاد الخليط، وغادا نخلط مزيان على هاد الشكل حتى تنسجم لينا الحشوه كاملة. والبنات اللي وصلت حتى لحنا فضلا وليس امرا تشترك في القناة، واللي مشتركة مرحبا والف مرحبا. كوصلونا الكومونتيرات ديالكم الزوينين كاملين، الله يجازيكم بالخير، وما تنسونيش من اللايكات، الله يكبر بكم اخوتي. صافي بعد ما طابت ليا الحشوه نص طيبة، عفوا la pâte نص طيبة، غنضيف عليها الخليط اللي وجدت. صافي وغنضيف عليه ال fromage موتزاريلا ولا فروماج احمر، نتوما اللي متواجد عندكم. انا ضفت عليه fromage mozzarella. صافي خواتاتي وغندخلو الفران يطيب. صافي خواتاتي انا دخلته الفران كيطيب. بعد ما غيطيب نتوما كما كتلاحظوا معنا خواتاتي كيجي على هذا الشكل رائع ولذيذ، وكيجي محمر، و la pâte كتجي فتية وهشيشه، ما نقولش لكم كيفاش كتجي رائعة ما شاء الله. وشكرا لكم البنات بزاف بزاف، ما تنساونيش من اللايكات والدعم اختكم سناء، ومع السلامة الى الفيديو القادم ان شاء الله.